السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا عالم ليلى الجزائرية. كما راكم تشوفوا في العنوان خرجتكم شوية تحوسوا باش نوريكم ثاني الدعوة كي راهي دايرة لهنا وكاع، يعني بلي عاودنا رجعنا كيما كنا من قبل، ولا نقولوا كيما فات علينا هذا العام كامل مازلنا كيما هكا. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. لهنا كنا في اكسيون، عندي شحال ما رحتش ليه، ايا وكنا قاعدين وقلت نخرجوا نروحوا نشوفوا زعما ملي داروا هذا ال confinement ما زدتش رحت ليه، وقلت نروح نشوف parce que شفت بزاف اليوتيوب كي زعما كي قالوا بلي ما راهم بالعين وما همش يحلوا كاع، غير زعما حنا نقولوا للصوالح المهمين اللي عندك droit تشريهم. قلت نروح نشوف ومنها نصور لكم كيفاش راه. كي دخلنا خلعنا، يعني كاينين اشياء اللي normalement ما نستحقوهمش بزاف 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 بزاف، بصح راهم مخليينهم. ايوا وكاين اشياء اللي هكا كيما تاع décoration وكاع، هادو كاع حبسوهم ما خلاوهمش يمشوا، كاع راهم محبسينهم. لهنا غير في الدخلة راهم حاطين هادو الصوالح تاع les écouteurs وهادوك الصوالح تاع ال portablettes et tout، كانوا حاطينهم كيما هكا. شوفوا المنظر، تقولت انا راني وحدي في هذه ال magasin، تقولت كيما هكا كاينين بالك واحد ثلاثة الناس ولا برك هيا مع حنايا صافي، راهي وحده déjà مع حنايا، بصح راكم تشوفوا فيها بلي راهي خاوية. شوفوا راهم بلعين كلشي، خلاو غير بلايص هكا تاع القش تاع l'école، ولا خلاو صوالح تاع ال ménage، خلاو صوالح تاع هكا هادوك المكسرات وكاع والحلوى وكاع خلاوهم، خلاو بلايص تاع الماعين، وخلاو بلايص تاع اللي خلاوهم المهم تاع les boîtes وهذوك صوالح هكا تاع اللي ندسو فيهم الماكلة. يا وخلاو الماعن هادو كيما قلت لكم. والصوالح الاخرين الاغلبية تاع ال magasin مبلعه، يعني كامل les rayons الاخرين كاع ملاخرينهم كيما les jouets وكاع كاع محبسينهم ما كانوش دايرينهم. هادو ما على باليش على خلاوهم وكاع. هادو الماعن بلا كاينين الناس يستخسروا الماعن في وشتو حنا دائما هكا في ال confinement دائما، ولا كي يبلعوا كلشي دائما تعزاز علينا ديك الحاجة، تعزاز علينا الخرجه، نولوا نحوسوا على ديك الحاجة من مكاشي. هيا صافي خلاو لهم الماعن وكاع. ولا هنا صوالح تاع décoration تاعهم تاع العام الشهر تاعهم راهم محبسينها، ما راهيش كاينه كيما راكم تشوفوا، بصح حبسوها غير لهنا. بصح كاينين في ماغازات الاخرين خلاوهم، وماشي في ماغازات الاخرين كيما في الماغازات تاع spécial décoration تاع الشهر هذا زعما راهم حاطينهم، راهم يبيعوا فيهم هذيك الشجرة تاعهم وكاع. هذوك في المكان وين يبيعوا الشجرة مازالوا مخلينهم الصوالح، c'est pour ça نقصوا زعما. تنجموا تروحوا تشوفوا من الماغازا الاخرى، بصح نقصوا من الاكسيون من الجيفي وكاع. لهنا حطوا الماعن هادو تاع ماستر شيف، ما على باليش الا انا شريت عندهم اللوحة هذه كيما اللي وريتها لكم في الاولى اللي نبريزونتو فيها الماكلة، ماشي نقطعوا فيها. انا مانيش باغية نقطع فيها، راني نحط فيها هكا كاش فروماج ولا كاش هكا حاجة نديرها هكا تاع plat ولا كاطو ولا نحطو فوقها ولا خبز صافي. مانيش باغي نديرها للتقطع هكا باش ما تخسرليش. من بعد فاني تشوفوا وقيله فاتوا الاخرين اللي شابين فاني هي حطوهم وحطوا صوالح تاع ماستر شيف. ما على باليش الا ال qualité تاعهم تكون مليحة ولا، ولكن الواحد اللي يجرب هكا ما نعرفوش، اللي كل واحد يجرب المقالي تاعهم وخدامه وكاع، ونشوفوا كيفاش الخدمي هو احنا نقولوا له هكا من جويهنا اللي هو السكين، كل واحد وكيفاش يقولوا، كاين يقولوا الموس وكاع، احنا نقولوا له الخدمي اللي هو السكين. وخلاو هادو الصوالح شوفوا كيما قلت لكم تاع ال ménage خلاوهم كامل، هادو مليح اللي خلاوهم، parce que انا زعما كي نروح في الملكية دائما كنت نجيب هكا حاجة معايا، ولا صراحة في هذا الوقت ما جبت حاجة، جبت غير واحد الدواء للتواليت حاشاكم اعز الله وجوهكم، خليتهم غير ولا اكرم الله وجوهكم. جبت هذا مكان ما بغيتش نكثر parce que قلت لكم كنت رايحة غير نصور برك، ومنها وندهم لل magasin باش نشري الخبز ونشري si jamais يقبضونا ولا. ايا ولا هنا حطوا صوالح تاع الماشينه، هذا هو اللي قلت لكم عليه. شفتوا دوك اللي الحجر هذوك ولا دوك les perles هذوك اللي وريتهم لكم المرة اللي فاتت كي كنت ندس في الكسوة تاع الشتا وريتهم لكم كسوه تاع الصيف. ايا هادو هما les perles اللي قلت لكم عليهم، كاينين لهنا راهم حاطينهم 2 euros et quelques، ماشي كيف الماركة، ولكن باينة بلي الريحة تاعهم كيف كيف. المرة الجاية ان شاء الله كي يكمل اللي عندي نجربو ونجيبهم لكم تشوفوهم كيف، ونقول لكم عليهم الا ملاح ولا لا. لا les cadeaux كيما هكا للحفلات تاعهم خلاوهم كيما راكم تشوفوا. وخلاو لي calendrier de l'avent. هادو هما هيا فاني هادو زعما تشريهم وتديكوفري فيهم صوالح من الداخل وتعطيهم كادوات ولا كيما بغيتي، دايرينهم 15 اورو. ولا هنا خلاو صوالح هادو تاع الشامبوان، تاع هذيك الصبغه تاع الشعر، صباغه خلاو كيما هكا زعما خلاو ça va، خلاو هادو الصوالح هكا تاع soit تاع la beauté soit تاع ال ménage خلاوهم. وبصح انا كيما قلت لكم يعني كيما الماعن، وخلاو صوالح تاع اللواطه بعد نوريهم لكم فاني، زعما تاع صوالح تاع اللواطه تاع الرجالة هكا فاني هذوك خلاوهم. يعني ما على باليش الناس pourtant راهم حالين les garages تاع اللواطه وكاع، بصح quand même هذوك خلاوهم ما راهمش nécessaires pour moi انايا، بصح فاني الرجالة يستحقوهم. وهادي les boules هادوك عارفينهم اللي يديروهم في la baignoire ويطلقوا ريحه شابه ويطلقوا لون هكا لكيا في la baignoire. انا jamais سيتهم وما على باليش الا ملاح للجسم ولا، بصح jamais سيتهم. ولا هنا هذا هو gel douche اللي راني ندير فيه دروك. كنت ندير شتوني تاع Yves Rocher، بصح دروك راني ندير فيه هادو. هذه هي la gamme اللي راهي عندي تاع تايتي وجاية شابه بزاف. واحد تامنوا مين ديروه، انا ندير ال violet، مين ديروه وتوشو هكا الجلد تاعكم ولا ال corps تاعكم تسيبوه رطب رطب رطب، ماشي نقول لكم، والريحه تقعد فيكم يعني هذيك النهار كامل تدوش تقعد فيكم الريحة تاعو. voilà شوفوا راهي خاوية ولا غير منظر. شفتوا المنظر فاني الاول اللي وريته لكم، ولا غير منظر مخيف زعما كيما راكم تشوفوا مع شرا صاريتو. ان شاء الله بربي يرفدنا وهو راضي علينا. هذا ما كان. انا رحت على جال هادو، رحت على جالهم، بصح راكم تشوفوا دي كبيرة قد انا ندخل فيها ويبلعوا عليا، بصح انا بغيتهم غير صغار كيما هكا. بغيت ندير فيهم الكسوة تاع الصيف ونحطها هكا في البلاكار، يعني تكون باينة بلي هذه هي كسوه تاع الصيف. كنت دايرتهم في les sachets sous vide، بصح sachets sous vide كي شغل حسيتهم داو لي كاع بلاصة في البلاكار. راكم عارفين الكسوة بلي كاينه بزاف وكاع، كنت حسيت بلي داو لي كاع بلاصة في البلاكار. شا قلت نشري هادوك هكا هادوك ال boîtes هادوك وندير فيهم ونقيس فيهم وحده تاع ريحه ونبلعهم ونخليهم صافي راهم باينين بلي هادوك كسوه تاع الصيف. حتى ولا كان عندكم الدراري ولا يليق لكم هادو ديروا فيهم ودسوهم كسوتهم. ولا كان عندكم فاني les jouets تاعهم ولا فاني جايين ملاح زعما pratiques هكا باش تدسوا فيهم كل شيء وكاع. ايا انا رحت على جالهم بنشري، بصح ما على باليش كبيرة سطا كبيرة بزاف، والاخرى قال لي راجلي non صغيرة هذه شا ترفد لك ما ترفد لك والو. انا ليا انا جاتني ça va على حساب التطباق تاع الكسوة تجي ça va، كل وحده وكيفاش تطبق. هيا قلت معليش حتى نشوف في جيفي ونشوفهم الا كاين ولا لا. voilà ولا هنا كانوا فاني مبلعين هادو منا. وفاني بغيت نقول لكم حاجة exemple زعما حنا نقولوا هذا ال rayon راه مبلع، هادو ما صوالح تاع الوطن اللي قلت لكم خلاوهم. exemple هذا ال rayon راه مبلع تاع اللي دايرين فيهم بلاستيك هكا. ايا نتيا تروحي ترفدي حاجة من فما، عجبك plat ولا عجبك حاجة تروحي ترفدي حاجة من فما تقولي معليش وراهم يشوفوا فيا ولا، بصح كي تفوتيه ال code-barres تاعو ما يمشيش. c'est pour ça دايرين هذاك ال code-barres، صورت لكم من بعد دايرين هذاك ال code-barres وبلي ما يمشيش صافي ما كان له. ايا وهذه فاني هذه ال pochette هذه هي normalement trousse، راهم دايرينها مع صوالح تاع les trousses تاع دراري تاع تشيرات. ايا عجبتني قلت هكا الواحد من ما عندوش ما يخرجش المكياج معاه بزاف، هذه حاجة خفيفة كنديرو فيها وكاع عجبوني. دايرينهم 1 euro 60 1 euro 59. راكم تشوفوا كيما هادو دايرينهم هكا الكروه ولا دايرين داك بلاستيك، كنت ترفدوهم وتروحوا تفوتوهم ما يفوتولكمش صافي ما كان له. كيما les poubelles حاشاكم فاني راكم تشوفوا فيهم دايرين باللي même تفوتوهم ما كان له تتعبوا رواحكم. كاينين بزاف هكا اللي يقولك oui ما على بالهمش هما نرفدو صايك. voilà هنا نقول لكم الى اللقاء الى الفيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ونقول لكم بوسه كبيرة لكم. ما تنسوش تخلوا لي like الى عجبكم. bye.